عليكم خوتي، كي صبحتو لاباس عليكم؟ بصحة مزيان ومرانية حوال طيبة وبشركم مبروكة خوتي. هاد الصباح هذا ان شاء الله يا رب العالمين اقترحت باش ندير بكم شي طويرة هاد الصباح هذا المبارك مدينة مكناس. يلا خوتي نشوفو مكناس كي دايرة وكي دايرة في هاد العواشر هادي. يلا خوتي عواشركم مبروكة، يلا نمشيو نتساراو شي شوية ونشوفو بعويناتنا شي شوية. يلا تبعو معنا هاد الفيديو ودعمونا خوتي وعواشركم مبروكة. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بصحة مزيان ومرانية خوتي. دابا راني موجود في المحطة ديال الطرقية ديال مكناس، هانتوما كتشوفو مسدودة، ما كاين لا خدمة لا ردمة، كلشي سد على راسو. نطلبو الله يهز علينا هاد البلا والناس ينوضو يخدمو على راساتهم اخوتي. لا ديما خوتي كما كتشوفو خاوية، الله فيه القليل. ساكن فين داك الكرارس اللي كانوا هنايا، رواج كلشي بايع وشاري. دابا هانتوما كتشوفو بشر قليل. هاد النهار زعما العواشر بنادم فين كيترزق الله. هانتوما كتشوفو خوتي هنا واحد الوقيته ما تقدرش دوز من هنا بالبشر تبارك الله. دابا والو، هانتوما كتشوفو تقريبا هنا شي 10 الكرارس ولا 15 كروسه في الناس. الله يدير الخير اخوتي وصافي، هذا ما نقولو. على هاد النهار كتكون تبارك الله الرواج والحركة. لا والو، هانتوما شوفو خوتي هاد الشارع اللي كان ملقاش منين دوز. هانتوما شوف خاوي. نضربو شي دويرة في هاد المارشي، شوفو الأجواء. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. قضية خاوية خوتي، هانتوما حامل الحانوت كاع مطرق. شي كيأزم. هادي الساحة خوتي هانتوما خاوية. هانتوما غير المخزن هنا اللي كيدور. هانتوما خوتي وانت كلشي مطرق كلشي. دخلنا للمارشي خاوي، ما كاين لا رواج، قليل البشر. اللي ساكنين هنايا هما الناس ديال مكناس، اللي بحال ويسلان، بحال بارج، بحال عين سلوكي، الناس اللي بعادين شي شويه.
هانتوما خوتي كلشي خاوي. كانت هاد البلاصة بحال هاد النهار هذا متلقاش فين تحط رجليك. مدينة مكناس اخوتي، شوفوا مدينة مكناس، شوفوا هاد الوباء شنو دار فينا، شوفوا الله هاد العواشر هز علينا الوباء. انتم اخوتي الله يدير الخير اخوتي. دابا نقولو النهار المبارك، والله يهز علينا الوباء. الحمد لله فهاد مكناس هذا دابا هاد الايامات هذا راه مبقيناش كنسمعو بؤارو، الحمد لله. هادي تقريبا نقول شي 5 ايام ولا شي 4 ايام ماكسيموم هكا ما بقيناش نسمعو هاد البؤارو. ولكن حنا كنتسماو مغاربه واحد، مغربي واحد اخويا، كي مكناس كي كازا كي سطات كي الشمال كي جنوب. حنا فين ما كنسمعو شي حاله راه كيبقى فينا الحال. ماشي نقولو راه حنا في مكناس زعما ما عندنا صافي، حتى حنا كنتأسفو ملي كنسمعو شي حاجه في شي مدينه، راه كنتأسفو. اخوتي يزيدو صبرو، باش هادشي من الصالح ديالنا اخوتي، ما عندنا ما نديرو. هذا هو الدواء ديالو، هو بنادم يجلس في دارو، هذا هو الحل. انتوما اخوتي شوف دابا انا غادي للمحطة ديال الطوبيس ديال ويسلان. كنشوف ما كاين حتى شي طوبيس دابا، حتى الطوبيسات والو، باش نطلع بحال هاتي لويسلان. هانتوما اخوتي شوف الطاكسيات، شوف هادو الطاكسيات ديال السباتة وديال جميع الطاكسيات ديال مكناس. هانتوما كلشي واقف، كلشي مشمش. هانتوما اخوتي المساكن، شوف واحد مسكين في الناس، الله سبحانه وتعالى يدير الخير. هانتوما اخوتي والله اخوتي انا راني قربت. واحد الطوبيس عاد جا. الله اخوتي احنا نكملوا معكم القصه. يلا هاد الجوله ديالنا، يلا تبارك الله عليك. اسمعني راه زادت لي الطريقه ما زدتش معاك، مازال قلتي لي راه عاوتاني غادي انا ما زدتش معاك. دابا بغيت هذيك قلتي قبل ما توصل انت الدور هذا كل واحد الطريق اللي كاين والو. تمشي مع داك الولد ياك، تمشي معاه
يسير معاه الشارع هذا التصويت تاع حتى الشارع مثلا يسير معاه حتى راس المعنى إذا تمشي لراس المعنى غتمشي الجامع تشوف واحد المبادرات ديال الزبال حيت الإدارة وبقى غادي مع داك الشارع واحد غيسير معاه يستقبل إلا بقى شوف يبقى غادي مع داك الشارع سارح وديك الخياطة مورا بالضبط دابا داك الصوشيح بلاصة المعنى ونور داك الوسيل اللي كيجي مورا بالضبط صافي والو دا واحد السلوك صافي انت سولي عليا انا صافي السلام عليكم لقاء مع المحلل العائلة والطفل. الإشارة بأنه ليس شيئا يعني شيء الشخص بل هو بالضبط ما يمثل حال المرء تجاه الآخر. على تصحيح الصالح بين الزوجين لتكون الاستمرارية خلنا يلا لست عليهم بمسيطر. أيوة أسبوعي كل سبت على الساعة 10:30 صباحا مع الكاتب والباحث المبارك. يقدم لكم برنامج مع المحلل برعاية إنوي. إني كتكون عندك كل يوم باش تزيد ديما
ديال الحليب، جوج خمارات، صغيرة ديال الهريسة، تقطع البيض كامل، شي مرة كاس المعلقة ديال البيضات، معلقة ديال الزيت، كاس ديال الحليب، جوج خمارات، شوية ديال البصل محروق، مليحة، معلقة كبيرة ديال البصل مجفف، عندنا عيد كاسة جوج كيسان ونص ديال الطحين. غنحتاج شوية ديال بالنسبة للطريقة، هذاك البيض غنصبو بيض على الفخار، البيض غنصبو الريش مع شوية ديال الملح نخليو شي يطبل، ونخلطو جميع المكونات مع هذا الفرماج والفرشاة. هذاك البيض كنزيدو على الفخار كندهنو الزبدة، كنرشو الحساسات ديال التقلية، وكنخوي الخليط ديالو كاع، كندخلوه الفران يطيب. منين كيطيب كيوجد كنخرجو كنوجدو واحد الطبقة اللي غاديرها من الفوق، اللي عندي فيها نخدمو إما الميكسور ولا الوحيدات اللي بغينا، كنديرو ولا نخلط كهربائي، كنديرو جوج كيسان طالون مسدود، جوج كيسان ياغورت، وكاس هكا ديال الحليب المجفف، الحليب المجفف، كنخلطو شي مزيان، كنديرو شوية ديال البصل، وكنخليو هاد الخليط فوق